كش ملك. لا يا كش ملك. لا ابو جاسم، لا ابو جاسم، انا كل زعلان عليك. استاذ يوسف. اي نعم. مرتين شفتك، مرتين شفتك، مرة بالانتخابات من جيت كذبت علينا بالوعود والامنيات، وهاي ثاني شوفه. يمال الشوفه، كل الهلا بيك استاذ. وبيك اكثر حبيبي. طبعا انا مشغول تدري، وامس جيت من العمرة. اقول لك انت هواي تروح للعمرة، خاف محترف بالدوري السعودي وما المسؤولية، المسؤولية يعني كلش كبيرة، وصدقني انا لو ادري بها هيك فلا ارشح ابدا. لا هو الصوج مو بيك، بينا احنا كل مرة ننتخبكم. لا تغير الموضوع ابو جاسم، شلون تبيع بيض فاسد الجهالي؟ اخوي هم اجوا خذوا على ريحتك. ايه لا يعني احنا ايش مدري انه بيه فاسد، ايش مدري انه يعني احنا نبيع شرط القلي، ايش مدري انه بيه فاسد؟ شلون ايش مدريك البيض بيضك؟ لا انا بطلت ما بيض من زمان، قمت اجيب جملة. وليش تجيب بيض فاسد؟ واذا فاسد هي ظلت على البيض. ايش تقصد؟ هو اللي ببالك اقصده، اللي ببالك. المهم لا تغير الموضوع، كان المفروض تخابر النزاهة. خابرتهم، خابرتهم، بس بعدهم ما لازمين الدجاجة. يا دجاجه. ام بيض الفاسد. انا ما اقصد الدجاجة. ها قصدك على الديك لزموه، بس طلعوا لي عدم كفاية الادلة. ولا الديك، انا اقصد التاجر اللي يبيض الديك، اقصد التاجر اللي اشتريت من عند البيض الفاسد. هسه خصم الحكي، انت ليش تعب روحك؟ وين البيض الفاسد؟ جيبه خله بدل لك اياه. كلو جهال. شا بعد وين المشكلة اذا كلو جهال؟ شلون وين المشكلة؟ يعني انت توكل جهال بيض فاسد؟ يا اخي اذا انت معودهم على اكل فاسد انا شو اسوي لهم؟ انا معلمهم على البيض الفاسد؟ ابدا، اصلا انا معلمهم على الشرف، على الامانة، على النزاهة. هذن ثلاثة ما موجودات بالبيض. لعد وين موجودات؟ عند الناس الفقرة. المهم لا تغير الموضوع، انا راح اخذ هذه الطبقات، اشيكن قليا وسلقا ومخلمة، اختار من عندهن 10 والباقي الفاسد ارجعه. زين بس سؤال، انت راح ترشح على الانتخابات الجاية؟ طبعا اكيد. لا عاد اخذ البيض الفاسد الك لان ما يلوق بس لهالحلق.